لك ايش جابك الى العزاء؟ ايش عندكم؟ عزاء عندكم؟ يما الولاد، يما الولاد، يما الولاد، بشرك راح الولاد، راح الولاد، اللغاف. الله كريم يطلع يا بعد بيتي. ايش وقت؟ ورا 400 سنة ايش وراه؟ ايش عندكم ابويا؟ خالد مات. انا اخوك. خالد كان مات. البقاء بحياتك يا بعد بيتي. مات خالد كان؟ دي حملة. خالهم. من تعرفه خالهم؟ زلمة زلمة. زلمة خالهم. بطل عرق ساعة ما يطول بيده يا عم. ودي يحطه ماي. امه ده الزلمة. زلمة. هسه لو خادم الشهرين وميت امه يخالف. انت على الشهرين؟ على الشهرين. يخدمهم بعدين. هناك يشبعونه نعل يا عم. يما الولاد يا بابا على الطيبين تبجل يا عيوني. يا عيوني. جنة يا جلالة من العالم وياي أنا أخوك. حاولتم شنو عدل المرحوم. خاف رجعوه عدم صحة تسريح. ولك والله فواتح معدلة. لو عندنا هيك فاتحة نسوي 70 يوم يا بعد. فاتحة وبيها صبايا. شنو ابوي؟ فواتح كم مختلط يا عمي. بالعافية بالعافية. ولك شنو هذا؟ والله كرهته صديقي. مصيبة مصيبة يا عمي. مصيبة وطاحت على راسي. ولكم أول ما وصلت المحطة لزقني شرطة. بس عرفني محافظات كذب. شنو منعوهم المحافظات؟ لا ليش؟ خاف رحلوهم وما ادري. لا عمي اهلنا انتم صدق شنو؟ مصيبة مصيبة وطاحت على راسي. شنو فهمني شنو؟ ولكم شلون ترضوها يا اهل الغيرة؟ لا يابا لا. ترضوها يا اهل الناموس؟ لا. ترضوها يا اهل الشرف؟